خبرني، بعت المعمل؟ رح يصير المعمل لإلي. مبروك مبروك. اشتقت لك يا سائل. أنا مغرومة بفارس. كلهم مغرومين. وأنا كل يوم عم بتعلق فيكي وبنغرم فيكي أكثر، بس منن عارفين لوين واصلين. هذا الغرام بده يوصلنا لمشاكل كثيرة. ها؟ مش قدرانة اسيطر. روحي على بيتك ووقفي بوش بنتك. ما بسمح لها ترجع ترجعني على العذاب اللي هي زتتني فيه. بدك تلعني الساعة اللي اجيتي فيها على لبنان. الجزء الثاني من ما في. عملت هيك فيي بقتلها. يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.